جنة سؤال: من هو المخلوق الذي لم يضحك منذ أن خلقه الله؟ مالك خازن النار. عافية. ما هو الشيء الوحيد الذي لم يخلقه الله؟ القرآن الكريم. عافية. من هو النبي الذي انشق له القمر؟ محمد صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. زين، سؤال الأخ: ما هي الأشهر الحرم؟ محرم. صح. ورجب. صح. وذو القعدة. صح. وذو الحجة. والله عافية، والله عافية، بطل ابني بطل. ايش بيدك؟ السفايف. هذا السفايف، منتجات السفايف، مكسرات، حب، شو تحبون عندهم؟ جوز، لوز، بندق، فستق، حب شمس، بالإضافة إلى عندهم زبيب. منتجات شنو؟ السفايف. شنو؟ السفايف. شنو؟ السفايف. شنو؟ السفايف. السفايف، السفايف، السفايف.